ايوه، السلام عليكم. معلش يا جماعه، لا حول ولا قوه الا بالله. واضح ان في ناس مش مقتنعه ان في ناس بتدخل آه، على النت علشان وجه الله تعالى، وعلشان عشان تفيد بعض، وعلشان تقدم حاجه كويسه. واحنا مش هنقول حاجه غير الحمد لله الذي عافانا، بس كده. آه، سمر، بعد اذنك انا هستأذن زي ما قلت طيب. لحضرتك وهاجي على طول. انتوا سامعيني؟ آه، طيب. طيب، الحمد لله. طيب، هنبدأ نشتغل. وهعمل شير للسكرين النهاردة إن شاء الله. هناخد شوية موديفايرز. موضوع الموديفايرز موضوع كبير وطويل، وهاخد مننا أكثر من مرة. و آم، مش أقل من مرتين أو ثلاثة كمان، لأن هو في حاجات كتيرة قوي، وكل موديفاير له الطريقة اللي بيشتغل بيها، والحاجات اللي بيطبق عليها، والبارامترز المخصوص بتاعته، اللي بتغير في الخصائص بتاعته. في موديفايرز بتبقى سهلة وبسيطة ومفيهاش لعب كتير، وتأثيراتها سريعة. وفي موديفايرز ثانية محتاجة adjustment كتيرة، وليها كمية كبيرة قوي من البارامترز اللي بتدي التأثير المظبوط اللي احنا بندور عليه. آم، خليني أقفل ده ونبدأ إن شاء الله نشتغل مع بعض. أنا بس عايزة أتأكد الناس شايفة السكرين بتاعتي. آه، هعمل enable كده ثواني. السكرين بتاعتي خلاص الناس شايفاها. طيب، الحمد لله. خلاص، هنوقف الشات دلوقتي وهنبدأ نشتغل. تمام كده. طيب. آم، في شوية modifiers كده احنا اتعاملنا معاها آه، سريعا. زي مثلا الاكسترود، زي البيفل، ويمكن قلنا كمان عن البند والستريتش. دي كلها موديفايز سهلة وبسيطة. احنا ممكن نجيب مثلا تي بوب مثلا، ونزود السيجمنت بتاعته. طبعا معظم الموديفايرز بنحتاج ان احنا يبقى عندنا سيجمنتس كفاية علشان نشتغل بيها. عشان تبان تأثير الموديفاير على آه، على الاوبجكت اللي احنا مستخدمينه. هنطبق كده موديفاير سريع، اللي هو مثلا زي stretch. وأول حاجة بتظهر لنا هنا، طبعا لسه مفيش أي تأثير ظهر. أول حاجة بتظهر لنا اللي هو الأورنج كيج اللي حواليه ده، زي البوكس كده لونه أورنج. البوكس ده بيدلنا على إن في موديفاير اتطبق، بس لأن أنا لسه ما حطيتش أي قيم. فال ال- ال- التأثير بتاعه مش باين لسه. الستريتش هيديله، وانس ان انا هبدأ اطبق عليه ستريتش بالمنظر ده، ازود الاماونت بتاعت الستريتشنج، بتبدأ تظهر لي. وطبعا انا بقدر اتحكم الستريتش ده في انهي محور بالظبط من المحاور الثلاثة. ممكن كمان اتحكم في الامبليفاي بتاع الستريتش. يعني ممكن
اعصره زياده، اضغط عليه زياده، او او اديله حتى قيمه بالسالب فيبقى منتفخ شويه. فهو الاسترتش هنا بيعمل لي حاجتين، بيديني استطاله وبيديني ضغطه في النص، انا كل ده ممكن اتحكم فيه. طيب انا هديله فوق الاسترتش هنا، هديله موديفاير تاني اللي هو bend. وبرضو اول ما شفت او اول ما حطيت الموديفاير لقيت برضو الاورنج كيج بتاعي بيحيط بالاوبجكت، وبرضو لسه مفيش اي تأثير. والتأثير بتاعي بيبدأ يظهر بمجرد ان انا اغير الانجل بتاعتي كده اهو. ولو طبعا عايزة ال- ال- البند ده يبقى في اي محور تاني. طبعا هنا الموضوع مش باين قوي، يمكن لو وقفت في التوب فيو، لو عملت الت دبليو علشان اشوف كل الفيو بورتس وعملت زد. لو مثلا انا في الواي هتلاقوا شكل التوب فيو اتغير بالمنظر ده، لو انا في الاكس هتلاقوا الشكل بقى بالمنظر ده، وهكذا. عندي برضو تحكم تاني في الموديفاير اللي هو الدايركشن بتاع الانحناء دي. يعني هو يعني هو زي ما يكون بيدور في زاويتين، زاوية او الانجل الاولانية بتحدد مقدار الانحناء، والزاوية التانية بتحدد لي اتجاه الانحناء ده باصص في انهي ناحية بالظبط. طبعا انا لو مش عندي سيجمنت كفايه، يمكن ده ممكن يبان اكتر لو احنا مثلا كان البادي او الاوبجكت بتاعنا كان اسطوانه، هنلاقي ان لو ما عنديش سيجمنت كفايه هنلاقي انها بتبقى مش منحنيه بنعومه كده، لا بتبقى مضلعه او متكسره شويه. واحنا يمكن اتكلمنا في موضوع البند ده قبل كده، واستخدمناه على ما افتكر في اما صممنا الارك اللي هو اللي استخدمناه كمدخل للجنينة اللي احنا عملناها قبل كده. دي زي البند والستريتش دي تعتبر من الموديفايرز البسيطة. أي موديفاير بنستخدمه بيتحط هنا في الجزء ده في حاجة اسمها موديفاير ليست، و, و بيتحطوا بترتيب بيتسمى موديفاير ستاك. ستاك يعني حاجة مترتبة واحدة ورا الثانية ورا الثالثة ورا الرابعة وهكذا. الستاك ده هنتكلم بعد كده ونقول قد ايه مهم جدا الترتيب فيه. يعني مش مجرد ان كلهم محطوطين في ستاك واحد يبقى مكان اي حد فيهم ما بيفرقش عن لو اتغير مكانه، لا طبعا. التأثير بيتغير حسب مكان الموديفاير من الستاك. حاجة كمان لازم نقولها ان في زي لمبة كده بتبقى جنب الموديفاير. اللمبة دي لما بقفلها بتلغيلي او يعني بتطفيلي، تعملي اوف لتأثير الموديفاير ده، عشان لو عايزة او لو حابة ان انا اشوف تأثير الموديفاير واحد منهم لوحده بس، يبقى بطفي الباقيين واشوف التأثير ده. انا دلوقتي طفيت البند وده الاسترتش بس اللي شغال هنا. طفيتهم الاثنين، هنا البند بس اللي شغال. فدي بتساعدني جدا اني ابقى شايفه الشغل بتاع كل حاجه لوحدها، وما لخبطش الدنيا وانا شغاله في اكتر من حاجه في نفس الوقت، عشان كتير ساعات بحتاج ان انا افصل نتيجه عن نتيجه. ومعلش سامحوني نص دقيقه بعد اذنكم، استاذن بس نص دقيقه، ثانيه واحده.
نكمل تاني. آه، الصوت الصوت رجع. شوف معاكم بس الصوت والصورة رجعوا تاني. طيب الحمد لله. تمام كده نكمل مع بعض. و آه، فهنا دي المبادئ اللي بنحب نقولها في أول ما بنتكلم على الموديفايرز. طبعا في حاجات فيها ليميت افكت والكلام اللي احنا قلناه قبل كده. طيب نتعرف على موديفاير أكتر ونبدأ نشيل الصفات ده ونعمل حاجة ثانية. Alt W ويعني في الفونت هنا أنا عايزة أبقى في البرسبكتيف ونعمل ديت وهنتعرف هنا على موديفاير. وده اللي احنا قلنا يمكن أول ما فتحت 3 ماكس كنت عاملة بيه حاجة. موديفاير اسمه displacement وده بيحتاج يعني أطبقه علشان أحفر بصورة على جسم معين. الجسم المعين ده ممكن يكون بلين زي ما احنا شايفين كده، ممكن يكون صورة، ممكن يكون سوري ممكن يكون اسطوانة، ممكن يكون بوكس whatever. خليني اوريكم التأثير بتاع الديسبيسمنت ده. تمام كده. وانا هخلي الفين عندي هنا لازم يكون السيجمنت بتاعته كتيرة حبتين. يعني انا عاملاه 1000 في 1000. ممكن نعمله شوية نخليه مثلا 800 في 800، ولو احتاجنا تاني ممكن نزود عشان الدنيا بقت بطيئة جدا جدا طبعا عشان عدد السيجمنت الفظيع بتاعي ده. وهبدأ أفتح على الموديفاير ليست وهدور على حاجة اسمها displace. displace بيعمل لي زي ما فهمنا displacement يعني إحلال أو استبدال. بستبدل حاجات معينة في الأوبجكت بتاعي بصورة أنا عايزة أحطها عشان تحفر لي، يا إما تحفر يا إما تعمل بروز للفريم بتاعي بالملامح بتاعتها. طيب هنعمل أول حاجة إن إحنا هنختار الصورة دي. والصورة دي ممكن تكون يا إما بتماب صورة عادية، يا اما تكون ماب اصلا عندي على ال 3 دي ماكس. يعني تكون مثلا تاثير زي تاثير السموك، زي مثلا شيفر ماب كده تبقى زي ابيض في اسود وات ايفر هي ايه. انا هنا نزلت لسه من على جوجل ايمجز، نزلت خريطه للعالم. اوكي. طبعا اول ما حطيتها برضو مش باين حاجه. هو دايما او غالبا بيبقى الوضع بالمنظر ده ان انا اول ما بحط الموديفاير ما بشوفش التاثير بتاعه غير لما ابدا ادي قيم. فهنا السترينث عندي هنا 0، فلازم ازود السترينث وازوده حبه حلوين يعني. طبعا الوضع صعب عشان السيجنال كتيرة، بس يعني احنا مضطرين عشان نشوف تفاصيل الورلد ماب اللي احنا نزلناها. يعني بدأت تظهر اهي. معلش نستحمل مع بعضينا شوية لإيه. ممكن ننزل السترينث شوية، ممكن وضع لطيف يعني. ممكن نخليه مثلا في 9. خلاص اهي. هنبدأ نبص كده هنلاقي ان ال السطح بتاعي او
الستين بتاعي اتحفر يعني مش اتحفر بقى، حصل بروز عليه بخريطة العالم اهو. احنا شايفين هنلاقي، هنبدأ فعلا نلاقي التفاصيل بتاعت قارة افريقيا اهو. الحديث بقى مش سهل خالص اهو، زي ما احنا شايفين اي خط غامقة بتبقى موجودة تحت، واي اجزاء او يعني اي الوان اللي تحت بتعمل له حفر، واللون الفاتح هو اللي بيبقى داير فوق. فاحنا لو هنشوف كده طبعا هنا الابعاد موجوده، الفين ما فوق هي اللي الفين بس مناسب مع الطول بالنسبه لعرض الصوره اللي انا مستخدماها. ممكن اخليه 180. هتبدأ الخريطة تتفرد شوية، تبقى مظبوطة اتجاهاتها شوية اهو. الموضوع فعلا بقى بطيء بشكل مرعب اهو. عشان كده اتفرد الدنيا شوية اهو. تمام كده. لو ادينا قيمة سالبة بقى للسترينث، لو اديناها بالسالب هتبقى الخريطة محفورة، يعني اهو كده بقت محفورة. اللي بارز بقت الخطوط اللي هي ما بين الدول وحدود القارات وكده. فطبعا انا بدي القيمة حسب ما انا عايزاها. ودي من الحاجات اللي بتستخدم لو مثلا تقريبا في الجزيرة او العربية مش فاكرة في فترة النشرة الجوية بيستخدموا دايما خريطة مجسمة تبدأ الكاميرا تمشي عليها. دي من الحاجات اللي بتتعمل بيها الخرائط المجسمة. الخريطة دي لو فيها تضاريس، يعني ألوان جبال غامقة وألوان ناس فاتحة وكده، هتبدأ تتعامل مع التضاريس دي. الغوامق هترفعها لفوق والفواتح هتنزلها لتحت، فهتبقى كمان الخريطة دي مش مجرد حدود دول بس. أنا هي حدود دول بس لأن أنا اللي أنا استخدمتها شكلها كده أهي. يعني أنا حطها على الديسكتوب، ممكن أفتحها لكم عشان تشوفوها أهي. هي دي الخريطة المستخدمة، مفيش فيها أي تضاريس. الغامق بس هو اللون الأسود اللي بيتحط في الدول، اللون اللبني اللي هو البحار والمحيطات. إنما لو هستخدم خريطة بالشكل في واحدة تانية بس تقريبا هو لو هستخدم الخريطة دي الموضوع هيبقى مختلف شوية. بس هيبقى يعني يمكن في حاجات حادة قوي. آه، دي الخريطة دي يعني هي مقلق استخدامها شوية، لأن أنا استخدمتها مرة قبل كده، كانت بتعمل بروزات حادة قوي في بعض المناطق محتاجة إنها تتعالج كويس في حتة كمية السيجمنت بتاعتنا. في حاجة كمان برضو في
الموديفاير دوت ان احنا ممكن نعمل للصورة بلور. يعني ان انا اخليها مزغللة شوية، يعني مخليهاش تفاصيلها شارب قوي كده، اخليها مزغللة شوية. تمام. فدي برضو من الامكانيات بتاعة الموديفاير ده. وفي حاجة كمان برضو مهمة، ودي هناخدها بقى بتفصيل اكبر بكتير لما ان شاء الله نشتغل في ال ال applying المابس بقى والماتيريالز والكلام ده. ان انا لو عندي ان الشكل ده ما هوش بلانر، يعني هو مش حاجه مسطحه وانا بطبق عليها الصوره. طب افرض انا بعمل على سلندر او على سفير او يعني بشكل تاني مختلف، في طرق مخصوصه لتطبيق الايمج بتاعتي. في حالة إن أنا بستخدم أشكال تانية غير الأشكال المسطحة زي الأشكال الأسطوانية والدائرية والحاجات. تمام كده. القيم اللي عندنا في أي موديفاير عشان بس نبقى عارفين، هو تقريبا يكاد يكون مفيش قيمة بتتحط بأرقام في ال 3 دي ماكس ما هياش قابلة للتحريك. يعني ايه؟ يعني انا ممكن بمنتهى البساطة، طبعا ايه احنا ممكن نتعذب بس هنحاول، ان انا هبدأ مثلا هحط هنا هخلي القيمة في السترنث هنا 0، نعمل انتر. فطبعا اللي هيحصل ان الموديفاير كأنه مش موجود. وبعدين هعمل كليك على الاوتو كي وهرجع لفريم رقم 100، وبعدين هحط القيمة بتاعت السترنث بتاعي اللي انا عايزاها في هخليها 5. تمام. يبقى انا هنا هيحصل لي تحريك ما بين القيمة 0 والقيمة 5 في خلال الزمن. ومعلومة هنا مهمة، لو انتوا شايفين جنب الفيلد بتاع السترنث اللي هو انا كتبت فيه 5 بعد ما شغلت الاوتو كي، اول ما يبقى فيه اي قيمة حصل عليها انيميشن، الستيمر بتاعها بيبقى بيحاط ببراكتس لونها احمر، فاعرف ان القيمة دي او الفيلد ده فيه انيميشن. هي هنا اهو في الحتة دي، مش عارفة الكواليتي بتاعت الصورة هتبان بقى عن طريق النت ولا لا. بس اي فيلد هتحط فيه انيميشن هيبدأ يظهر لك فيه براكتس حمراء تدل لك على ان دوت حصل فيه تحريك. لو احنا جينا نشغل، طبعا في هنا هيبقى صعب جدا ان هو يتشاف، هو لازم يتعمل له ريندر علشان يتشاف. هو اللي هتلاحظوه ان هتبدأ الارض يحصل لها بروز كل شوية لغاية لما تاخد الشكل الكامل بالسترنث الكاملة اللي هي ال5 اللي احنا عاملينها. حاجة كمان ممكن تستخدم في الموضوع ده، تخيلوا مثلا ان احنا بنعمل موفي وفي عندك اثار اقدام واحد ماشي مثلا في على الصحراء، او مثلا اثار اقدام حيوانات مثلا ديناصورز والحاجات دي على ارضيه مثلا عشبيه او whatever. فبيبقى في اثار اقدام محفوره، فاحنا ممكن او مثلا عامله مثلا حد invisible مثلا، تخيلوا ان حد مش شايفينه وله بيعمل فوت برنت كده، هو اثار اقدام وهو ماشي في الارض، احنا مش شايفينه، مش شايفين الارض عماله تتحفر مطرح اثار اقدامه. دي برضو من الحاجات اللي احنا ممكن نستخدمها، لان زي ما قلنا ان هي قابله للتحقيق. بس ساعتها على دي بقى تيبس كده اقولها لكم. ساعتها احنا
بنخلي الجزء بس اللي هيطلع عليه الفوت برنت هو آم، نكتر فيه السيجمنت بتاعتنا، علشان الموضوع هيبقى صعب جدا لو انا زي ما انتم شايفين كده الموضوع بيبطأ قوي لما تكون عندي سيجمنت كتير. آه، وال كده اعتقد ان احنا اتكلمنا كفايه عن السبيس موديفاير. ولو في حد عنده استفسار في اي حاجه قبل ما اكمل. هم. آم، حفر الصوره جاهز. آم، هو لا هو البيزل بمنتهى البساطه. آم، لا هو البيزل ملوش علاقه بالديسبيسمنت. يعني احنا اما بنعمل بيزل على حاجة، آه، يعني بيبقى عندنا اوبجكت اخد شكل معين، واحنا بن بن بنعمل له بيزل بالشكل بتاعه. زي مثلا التكست بياخد سمك بطريقة معينة، بحفظ بطريقة معينة على حدود التكست ده. انما هنا انا عندي الاوبجكت الاصلي بتاعي وتفر شكله ايه، مش هو مش مشكلة. يعني ممكن احفظ خريطة العالم دي على اسطوانة، على سفير عشان تبقى زي جلوب كده، اللي هي الكرة الأرضية. ممكن احفرها على بلان علشان تبقى زي ما تكون خريطة هتتعلق. ف الحفر بالديسبليس هنا بيبقى باخد تفاصيل الصورة بالغامق والفاتح بتاعها. وفكرة الغامق والفاتح دي على فكرة من الحاجات اللي هتقابلنا كتير قوي، اللي هي هتقابلنا في البامب، وهتقابلنا في حاجات كتيرة في شغلنا في الماتيريالز. ان وده موجود في كل برامج الجرافيكس على فكرة، ان الحاجات الغامقة بتبقى مضغوطة لتحت، والحاجات الفاتحة بتبقى باينة لفوق. زي برضو فكرة الترانسبيرنسي اللي موجودة في الفوتوشوب وفي كل برامج ال الادوبي والحاجات عموما اللي بتتعامل مع الترانسبيرنسي. الحاجات الغامقة بتبقى شفافة. الحاجات ال او يعني الاسود بيبقى شفاف، توتالي شفاف. الابيض بيبقى توتالي اوبيك او معتم، أو يعني باين. يعني الرمادي اللي ما بينهم بيبقى متدرج في مشكلة في لينك المحاضرة. اللينك دي في الإعلانات، ده غريبة أوي. أمال الناس دي كلها دخلت ازاي؟ طيب ممكن الناس تودعني يشوفوا الحكاية دي. بس عموما المحاضرة واخدة بالها حبة اهو يعني. طيب anyway، كده بالنسبة للديسبلاي كده اعتقد ان هو كده اتغطى بشكل كويس. ان يا مهندس رضا مش عارف تدخل؟ ما كنتش عارف تدخل؟ كل ده غريبة قوي. هو ساعات فعلا بيبقى في مشكلة ان انت تكليك عليه هو وتدخل من حتة تانية، ممكن تاخده كوبي بيست. بس غريبة الحكاية دي. anyway طيب انا معلش هقفل بقى الشات تاني. نهى، نهى كانت بتسألني على حاجة. كان في حد، لا نهى ولا سهام؟ سهام حاضرة النهاردة. سهام سألتني على حاجة. اه انت كنت سألتيني على حاجة في المنتدى مش كده؟
انا فاكره ان كان في سؤال في المنتدى. ايوه الكونكت صح. طيب ماشي، هقول لك عليه حاضر في اخر المحاضره. حاضر كده. طيب انا هقفل بقى الشات ونكمل نكمل كلام على بقية الموديفايرز اللي معانا النهاردة. هنشيل بقى الموديفاير التقيل ده، هو يعني قد كده سهل وتطبيق ده، بس هو مشكلته ان هو فعلا من الحاجات التقيلة، لان هو بيتطلب كمية سيجمنتس مش قليلة ابدا. خلاص، فنرجع تاني ونكنترول. هنتكلم بقى على موديفاير تاني ظريف جدا، من الحاجات اللي تأثيراتها حلوة وليها تطبيقات كتيرة ممكن نعملها بيها. آم، خليني أعمل إيه؟ خليني أعمل تيوب. لا، خليني أعمل سلندر. أعمل سلندر تمام كده، وهحط لها، خليها تتجاب في النص. اوكي، وغير لونها الغريب ده، خليها نعملها لون أصفر. اوكي، وهناخد موديفاير هنا، هندور على، هنكتب ال وندور على موديفاير اسمه لاتس. هو تقريبا أول موديفاير بحرف ال. الموديفاير ده موديفاير ظريف جدا. ظريف في ايه بقى؟ ان هو طبعا انتوا شايفين شكل عجيب وتقولوا ايه يا ربي ظريف، ظريف في كده يعني. هقول لكم دلوقتي ايه الظريف في الموديفاير ده. الموديفاير ده بيحول لي الاوبجكت بتاعي لحاجه كده زي الاصل. يعني بيحول هو احنا مش لما بنشوف، لو التفيت ده، لو انا عملت كده وقلت اف 3، شفت ايه؟ شفت الواير فريم بتاعي. الموديفاير ده بيساعدني على اني اعمل واير فريم بجد، يعني اعمل حاجه زي القفص كده. فانا هرجع تاني وهشغل الموديفاير، وطبعا اول ما بحطه ده بقى من الموديفايرز اللي اول ما بحطها يعني مش ما بشوفش حاجه، لا بشوف حاجه انا مش هي دي اللي انا بدور عليها خالص. عايزين نتعرف بس على الموديفاير ده. هو موديفاير لذيذ والاوبشنز بتاعته ما هياش كبيره قوي. هو فيه 3 اختيارات من فوق. بيقول لي joints only for vertices، وفي struts only from edges وبوث. ايه الكلام ده؟ هنشوفه لما نشوف الاولانيه ونشوف الثانيه. هنا لو احنا عملنا كده هنلاقي ان اللي هي الستراتس اونلي فروم ايدجز عمل لي زي اعمده على الايدجز بتاعه الواير فريم بتاعي، بتاعه السيجمنت. خلاص، طبعا هي كده تخينه قوي. التخن دوت بيعتمد على الراديوس بتاعي اهو. ستراتس اهي، اول حاجه ممكن الراديوس بتاعي ارفعه فيبدا يديني اهو الشكل اللي يمكن اكون بدور عليه كده. وكمان في تحكم كمان للسيجمنت علشان اديها شكل مدور اكتر، يعني تبقى الستراكشر بتاعتي بدل ما هي حاده بالمنظر ده، لا ده انا ممكن ازود السيجمنت بتاعتها، سوري السايز بتاعتها. انا عندي 4 سايز بس، فانا لو زودت السايز هتبقى مدوره. تمام، السيجمنت هنا السيجمنت العريضه. تمام، طيب انا كده بقى عندي زي القفص اللي اعملته مدوره اهي. تمام، طيب ايه بقى موضوع الجوينتس ده؟ الجوينتس دي بتبقى عباره عن في نقطه كل فيرتكس، اللي هي النقط التقاطع الايدجز دي،
بيتحط حاجة كده زي ايه، زي الزرار كده، بيجوين الحاجات اللي هي روابط اسمها جوين، او مفاصل يعني، زي الجوينتس اللي في جسم البني ادم يعني، اللي هي المفاصل، مش كده اسمها مفاصل صح؟ الجوينتس دي اوبشنال لو انا عايزه احطها او مش عايزه. ومش بس كده، طبعا هي هنا الجوينتس هنا حجمها كبير جدا، فمغطيه كمان على الاسترس اصلا يعني. فانا برجع هنا، هو بنزل تحت شويه بلاقي في جزء مخصوص للجوينتس. الجوينتس هنا ممكن اصغر بقى الريديوس بتاعها اهو. انا كده عامله جوينتس اونلي على فكره، لان انا شلت الاسترس كده، عامله جوينتس بس. فهي زي ما انتم شايفين كده، آه، طايره في الهواء كده. تمام. طب لو انا عملت بوث هتبقى بالمنظر ده. هكبر بقى شويه الايه الفيديو بتاعي عشان تبان. سوري مش الريديوس الجوينت، نخليها سموث كمان، وهزود الريديوس شويه. وهنا عندي ثلاث اختيارات. عندي تترا بالمنظر ده، تبقى زي المثلثات كده اهي، تمام، او زي الهرم الصغير. وعندي اوكتا تبقى زي زي المخروط. وعندي إيكوسا اللي هي بتبقى زي يعني ليها أضلاع كتير، شكلها زي زي حتة آه، مش عارفة بيسموها ايه، اهو أصبحها لكم عشان تتخيلوا. اللي هي بتبقى كده اهي، بالشكل ده اهي. شكلها حتى في واحدة طايرة لوحدها هذا. تمام. اوكي. خلونا نرجع تاني ونشوف تفاصيل اكتر. طبعا انا ممكن ادي ماتيريال لكل الحاجات دي. ممكن كمان ازود السيجمنتس لغايه لما تبقى واحط لها سموث بحيث انها تبقى كور كده. بقت الجوينت كده بقت مكوره خالص اهي، بقت كور. تمام. اوكي. وبقيه الاختيارات حاجات خاصه بالمابينج بقى والماتيريال والحاجات دي. خلاص. ده بالنسبة للموديفاي اللي هو اللاتس. اللاتس هنا ممكن له أفكار كتيرة قوي ممكن نعمل. يعني أنا عايزة أخليه مثلا لو بس أونلي كده. في حاجات كتيرة قوي ممكن تتعامل بالموديفاير ده. من ضمنها مثلا طبعا حاجة زي قفص العصافير مثلا. ممكن حاجة زي بوابة بوابة جنينة، بوابة فيلا مثلا، الجنينة بتاعت فيلا، بوابة مصنع. بوابة كمان ممكن هتبقى مزخرفة كمان. يعني خلينا نشيل اللي هو الاسطوانة دي، وهنعمل بقى هنعمل فيه هنعمل في الفرونت فيو. هنحط بلين في الفرونت فيو. هنعمل الت فيو طبعا دلوقتي. وفي الفرونت فيو هنا هنجيب فول سكرين و وهنحط فين. بس قبل ما نحطه نغير السيجمنت هنا. ونعمل ديليت طبعا عشان الفين بتاعنا دايما احنا هنا اخر سيجمنت استخدمت بتفضل ال 3 دي ماكس فاكرها. احنا هنعمله مثلا هنقول ايه 8 في 5، 8 لللينس وخمسة، لا يبقى 5 في 8 بقى، 5 في 8. تمام. وهنبدأ كده كويس. تمام. وهنحطه بالمنظر ده. اوكي. وهنبدأ بقى نتنقل في البرسبكتيف اهو. ادي perspective هنا والت دبليو، وابعد بقى شويه عشان اشوف
الخاصية بتاعتي دي. تمام. وهروح على الموديفايرز واحط accept L، واروح على هنا وابدا اشتغل. هنعمل ايه بقى؟ اقول لكم انا هنعمل شغل كويس دلوقتي. اول حاجه السترس هنا هنخليها مدوره، هنخليه مثلا السيجمنتس 24 وهنرفعها شويه كده مثلا. اوكي. وبعدين ممكن نعمل كمان جوينت، بس جوينت صغنطوطه خالص، واقول لكم احنا هنعمل فيها ايه. هنخليها برضو مدوره، ممكن نخليها كده واي نوت شكلها مش وحش. خلاص. وبعدين هنبدا علشان بقى نعمل شغل ديكوريشن شويه في عايزين نعد 1 2 3 4 1 2 3 4 كده مظبوط. عشان نقدر نتحكم بقى في المنظر ده احنا لازم هنحط على الفين هنا، هنحط له موديفاير تاني اللي هو edit solely، عشان يبقى عندي اقدر اتحكم في النقط بتاعت الفين بتاعي. فانا هفتح هنا وهبدأ اروح للفيرتكس و هروح بقى امسك ده وانا ضغط على على الكنترول، هعمل سيلكت على شوية كده. انا عايزة ابقى اقف في حتة تانية كده مش شايفة كويس. احنا ممكن ده خلينا نقفل، خلينا سباش اون دلوقتي. وبعدين هروح خليني اشتغل في الفرونت دي واحد. اوكي عشان يبقى الدنيا دقيقة شوية. هروح على الفيرتكس. تمام. وهبدأ اخد واحدة واسيب الثانية. تمام. اوكي. وبعدين هروح ننزلها كده و مقسوم فيها ولا خلينا نقفل ده كده اهو. تمام. وهنبدأ وهبدأ ارفع الواي بس، نرفع من هنا عشان يبقى الدنيا دقيقة شوية. هرفع في البيت كده. تمام. وهاخد، خليني اعملهم الاثنين مع بعض اقول لكم انا حاجة احسن. خليني اخد دول كده وهقربهم لفوق كده اهو. وبعدين هاخد كده وانا حاطه صباعي طبعا على الكنترول اهو. وبعدين هبدأ ارفعهم كده. تمام. وبعدين هاخد ده كده واقربهم برضو لفوق شوية. بعدين كده
وابدأ افتحهم برضو نفس المنظر، وبعدين هبص بقى على المنظر بتاعي بعد ما خلصت من البرسبكتيف RW، وكده ابقى عملت بوابة شكلها مش بطال. تمام كده. اقدر هنا بقى احط الجوينتس بتاعتي، عشان هي كانت طبعا لبخاني في الاول، فانا كده اقدر احط الجوينتس بتاعتي و وبالمنظر دوت بقى الشكل زي ما احنا شايفين كده اهو. تمام. ممكن تعتبر بوابة شكلها ظريف. اوكي. طيب، حاجة تانية. دلوقتي كان في سؤال سألته في إحدى المرات، طبعا لا فاكرة مين اللي سأله لي ولا فاكرة سألته إمتى، بس أنا فاكرة السؤال كويس. السؤال كان يعني كان ما معناه إن إحنا ممكن نطبق موديفاير على حتة من أوبجكت. وجاوبت ساعتها وقلت لما نبقى ناخد الموديفايرز هنتكلم في حتة إن إحنا ممكن نطبق، نمسك جزء من الأوبجكت بتاعنا ونطبق فيه الموديفاير ده. طيب، ممكن نعمل كده ازاي؟ ممكن نعمل كده باننا هنشيل بقى البوابة الظريفة بتاعتنا دي، وهنعمل set، وهنروح عاملين مثلا كتير. اوكي، كتير اهي. خلاص. وبعدين هنروح نعمل F3 كده عشان نشوف السيجمنتس بتاعتنا. هنروح عاملينها طبعا عشان اعمل سelection لحته من الكتير، يبقى لازم قبل ما ابدا ان انا اعمل لها convert او احط لها electron poly، فانا هعمل لها convert وخلاص. واروح دلوقتي على polygons، وعشان اعمل selection كويس هعمل alt W، واروح اعمل السلكشن ده من الفرونت فيو عشان تبقى الدنيا مظبوطه. وهاخد ايه بقى؟ هاخد الحبه دول بس كده اهو، وهقول له اعمل لي الليس موديفاير ده. فانا هفتح كده خلاص، وهكتب ال، واروح للليس موديفاير. وطبعا اللي انا شايفاه ما يدلش خالص على ان هو خد الحته دي بس. حتى لو شفنا كمان، لو رجعنا للبرسبكتيف هنلاقي ان الليس موديفاير اتطبق عليها كلها. ليه؟ ببساطه شديده لان في هنا تشيك مارك مكتوبه قدام كلمه apply to entire object. طالما هي معموله هيروح مطبق لي، سواء عملت سelection للاوبجكت كله او عملت سelection لجزء من الاوبجكت هيطبق عليه كلها. انما لو عملت التشيك مارك ده بس هلاقي ان هو شلته، يعني هلاقي ان هو هيبدأ يطبق لي على الجزء اللي معمول له سelection. طبعا هبدأ انزل بقى الريديوس بتاع الحاجات بتاعتي علشان ابدأ اشوفها كويس. كده ابقى انا عملت ممكن ازودها في المنطقة كده، خليها سموث مثلا، وازود السنة بتاعتي اهي. يبقى انا كده طبقت الموديفاير على جزء بس من الاوبجكت بتاعي. خلاص. وده طبعا ينطبق على اي موديفاير. اي موديفاير ممكن اعمل سelection لجزء من الاوبجكت لبوليجون معين، مجموعه من البوليجونز المعينه، واطبق عليها الموديفاير دوت. سيطبق الموديفاير بس على الحته دي، مش على كل الاوبجكت بتاعي. زي ما انتم شايفين هنا طلع شكل لطيف. ممكن يستخدم مثلا لو احنا عملنا فتحة من فوق هنا، ممكن يستخدم كتحفة تحط في اي حتة. يعني ممكن نلاقي له استخدامات ما
تمام كده. طيب كده احنا قلنا على الموديفاير. في افتح الشات واسالكم اذا كان في اي سؤال لغايه دلوقتي. الدنيا واضحه؟ الناس سامعاني اصلا؟ طيب الحمد لله. طيب آه عايزين برضو آه عايزين ناخد موديفاير كمان. تحبوا ناخد بريك عشان التسجيل وبعدين نكمل، ولا اكمل بالنسبة للشباب اللي بيسجلوا؟ لو عايزة افصل واقطع جزء من الشكل. ما احنا خدنا بريك 5 دقايق. حاضر، ممكن ناخد البريك دلوقتي وانا بس هجاوب على نهى. معلش، هو يعني انا الناس بتوع التسجيل انا ما اقدرش اكسر لهم كلمه بصراحه، لان هم بيسجلوا وبيحتاجوا ان هم يوقفوا عشان يعملوا سيف، لان ساعات الدنيا بتقطع فبتحصل مشاكل. فاما الناس الشباب بتوع التسجيل بيقولوا ناخد بريك، يبقى مش هفتح بقي معلش. خلاص. طيب اقطع جزء طبعا. اقطع جزء. ما احنا قلنا ان احنا ممكن ناخد يعني مثلا اقول لكم حاجه، مثلا البوليجون ده مثلا، لو انا نزلت لتحت كده ودورت على حاجه اسمها ديتاش. ديتاش هنا هيفصل لي البوليجون او الجزء اللي معمول له سيلكتد، واحنا الكلام ده على فكره قلنا قبل كده. هيفصل لي سواء، وديتاش دي موجوده في الحاجات ال 2 دي وموجوده في الحاجات ال 3 دي. هيفصل لي الجزء ده، هيقول لي ادولي هيفتح لي كمان ويندوز زي ما انتم شايفين كده فيها اسم. يعني معنى كده انه هيديله اسم تاني، يعني معنى كده ان هو هيبقى اوبجكت تاني خالص. فانا هديله مثلا، خلي نفس الاسم مش مشكله، واقول له اوكي. خلاص. زي ما احنا شايفين كده بقى حاجه لوحده، حتى يعني اخد تدريجه لونيه تانية. يعني انا هنا اقدر بقى ايه لو انا وقفت فوق كده. طيب انا كده هطلع بقى بره الكلام ده كله، وهشوف هنا عندي الاوبجكت بتاعتي هتبقى ايه. بقى عندي تو اوبجكتس، السير الاولانيه والاوبجكت الثاني اهو. لو انا مسكت بقى الاوبجكت الثاني ده وحركته اهو اتفصل لوحده، بقى جزء مستقل بذاته. مش فاهمه دي واضح ان انا كنت عامله لها سelection تمام كده. بقت السير دي لوحدها اهي، دي لوحدها تتحرك لوحدها اهي، ودي جزء لوحدها. فهي اي ديتاش بيتعمل لاي جزء من الاوبجكت بيبقى خلاص، بيبقى بيبقى جزء تاني. عماله بعمل اندو اهوت كده، انا رجعت تاني كاوبجكت لنفس الاوبجكت واحد منتمي لبعض. فهي اي ديتاش بيتعمل بيفصل لي الاوبجكتس عن بعضه، لوات ايفر انا عامله سيلكشن ليه بيتفصل لحاجه تانيه. تحديد الفوليوم مش راضي يبقى منتظم زي ما حضرتك عامله، غالبا لقصة عدد السنين. انا لما جيت عملت تحديد للبوليجونز بتاعتي، رحت في فيو بورت 2 دي. يعني انا لما جيت اعمل السلكشن مظبوط ما عملتوش من البرسبكتيف، رحت رايحه فين؟ عملت السلكشن من الفرونت فيو، فتاخد مظبوط 100%. انما البرسبكتيف صعب قوي ان انا اظبط التحديد بتاعي. تمام كده. انا ممكن دلوقتي اعمل ستوب للسكرين شير وهسيبكم دقيقتين عشان انا في غاية الارهاق. و مجمعة خالص.
اه والناس الناس اللي عايزه تغير اساميها بقى، تغير اساميها، ومعلش اعذروني النهارده، الصحه معتله بعض الشيء يعني. تمام كده. انا هقفل الصوت من عندي، ولو حد من الدعم عايز يقول لكم اي حاجه. السلام عليكم مؤقتا. ورحمة الله وبركاته. الإخوة الموجودين معانا النهاردة أول مرة، حضراتكم هتكملوا معانا ولا النهاردة بس ولا إيه النظام؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طب هو الصوت وصل يا جماعة أصلا ولا إيه؟ طيب تمام. يعني طيب الإخوة الجداد، عشان كل محاضرة في ناس بتدخل، والمرة الجاية مش بلاقيهم موجودين، والمرة اللي بعدها بلاقيهم مش موجودين، وهكذا. فعشان كل مرة بقول للناس تروح تسجل أسمائها، والناس تعمل ومحدش بيسجل، ولا الناس جديدة بتحضر. فالناس اللي موجودة معانا النهاردة لو هيكملوا معانا إن شاء الله، يعني ممكن أقول لهم بقى المعلومات بتاعتنا وإزاي ينضم، لأن أنا بعد كده كل جست موجود في المحاضرة زي ما بنعمل كل مرة انا هعمل له ان شاء الله، هعمل له بلوك على طول، عشان انا مش هسمح ان احنا نشوف اي كلام سخيف من اي حد. طيب الاخوة اللي لسه باسمائهم جست، لو سمحتوا نغير الاسماء بعد اذنكم، لو تسمحوا يعني. لا انا مش بشرح يا فندم، انا دعم الفن. انا مش بشرح يا جماعة، انا مش بشرح، انا مجرد بجاوب على الاسئلة، واعتقد انه اتظبط دلوقتي. اه يا فندم. تمام. جست 84 لو سمحت، الناس اللي مش عارفة تغير الاسم الجست، من فوق خالص على ايدك اليمين هتلاقي فوق مستطيل اصفر، آه، بتكتب فيه اسمك باللغة الانجليزية، بيفضل معاك على طول كل المحاضرات. تسجل ازاي؟ هقول لحضرتك. في عندنا موضوعين في المنتدى، او مواضيع في المنتدى. الموضوع الاولاني موضوع تسجيل الاسماء، والمواضيع التانية اللي هي مواضيع ان انت تحط فيها الواجبات بتاعتك. هو كله موجود في قسم واحد، يعني قسم خاص بالدورة. فحضرتك بتخش تسجل على الموضوع ده هوت، الرابط ده، بتسجل اسمك وتقول انا فلان الفلاني بحضر باسم كذا في المحاضرة. بعد كده لما بتدخل بتكتب الاسم ده على طول في كل المحاضرات. فحضرتك لما بيجي يطلع شهادة لحضرتك بنعرف نطلع لك الشهادة، لما بيجي يحصل اي حاجة بنعرف نتعامل معاه. الجستات اللي لسه موجودة، لما الاستاذة سما تيجي انا هعمل لكم بلوك. تمام. بس عشان ايه؟ انا مش حابب بصراحة كل شوية الاقي حد داخل يقول اي لفظ ملوش لازمة، وداخل يقول اي كلام ملوش لازمة. احنا معانا برضو يعني في اكاديمية محترمة، ومعانا اخواتنا بنات لازم نحافظ عليهم، ان محدش يقول لهم كلمة جارحة، او ما يشوفوش كلمة مش كويسة. عايزكم بقى تساعدوني بحاجة صغيرة لو انتوا سامعيني يعني. الحاجة الصغيرة هي ايه؟ محدش فيكم يرد على حد. حضرتك عندك سؤال توجهه للمحاضرة وهي بترد عليك، او عندك سؤال بتوجهه ليا وانا برد عليك. حتى لو حد بيسأل سؤال معين وحد عارفه ممكن ينتظر، لو انا مش عارف اقول يا جماعة لو حد عارف يجاوب السؤال ممكن يتفضل يجاوب. انما ان احنا كلنا نرد على الحد ده مرة واحدة فهتبقى هرجلة، ومش بنقدر نعرف مين الغلطان ومين الصح، ومش بنقدر نتابع الكلام.
مفيش مشكلة يا أستاذ هيثم. هقول لحضرتك حاجة. هي يا أستاذة، بالنسبة لنظام الأكاديمية، حضرتك ممكن تتواصل معاهم وهم يقولوا لك المعلومة. يعني يقولوا لك معلومة الحضور والغياب والكلام ده. بالنسبة لنظام المحاضرة نفسها، ده موضوع تاني. أنا هقول لحضرتك حاجة دلوقتي. يعني انتظرني بس لحظات، بحاول أجيب لحضرتك الرابط يعني. طيب، ما أنا هجاوب الإجابة السؤال ده دلوقتي حالا، بس بدور على حاجة معينة. بدور على حاجة معينة، انتظروني بس لحظات. هو ده اللي انا بقول عليه والله يا جماعه. حاضر، انا بجيب لكم اللينك، بجيب لكم رابط معين. هي هتستفيدوا من خلاله ان شاء الله. طيب، هو القصه ببساطه، لان انا المشكله انا ما كنتش اصلا، كنت غالبا مش هحضر المحاضره دي، فكان عندي مشكله، فمش ما كنتش جاهز قوي يعني. ببساطه ان بالنسبه للاكاديميه، حضرتك بتقوم تراسل الاكاديميه على على الايميل اللي انا هبعته لك دلوقتي. تقول لهم يا جماعه والله انا ظروفي كذا كذا كذا، وبحضر المحاضره بالطريقه الفلانيه، وكنت عايز اعرف حل بالنسبه لموضوع الشهادات. هم حضرتك بيردوا عليك، بيقولوا لك المعلومات اللي تقدر بيها انك تاخد الشهاده صح. ممكن يوفقوا اوضاعك بقى ويتفقوا معاك ويظبطوا معاك حاجات معينه. اما بالنسبه لنا هنا في المحاضره، للتسجيل الخاص بينا احنا، حضرتك بتحضر المحاضرات اللي بتقدر تحضرها، واللي مش بتحضرها بتذاكرها، وبتبلغنا ان انا ذاكرت محاضره كذا ومحاضره كذا ومحاضره كذا ولسه ما خلصتش، وبتتابعنا واحنا بنتابع معاك. لا، ولا استاذ ولا حاجه يا هيثم، ولا استاذ ولا حاجه، احنا كلنا اخوات. يا جماعه، الجستات جست 88 والجستات الموجوده، صدقوني انا والله ما عدت. انا كنت فعلا بتراجع ان انا يعني بتراجع ان انا اعمل لحد بلوك وكلام من ده. بس بصراحه بعد اللي انا بشوفه واللي انا شفته في جميع المحاضرات، ان في ناس داخله تبوظ لنا المحاضرات، والله يعني انا مش سايب حد بلوك. اي حد بلوك همسحه لغايه ما اغير الاسم. هعمل له بلوك قصدي، لغايه ما اغير الاسم بغير على طول. اول ما بغير اسمه بقوم شايل البلوك فورا. السلام عليكم. السلام عليكم. سامعني؟ نكمل. وانا هكمل معاكم يعني، يعني اخي نص ساعة كمان، لان أنا خلاص يعني بقى بخلص. معلش اعذروني المرة دي. عندي صداع وشكلي كده داخل على دور برد معتبر يعني. والله تقريبا جزاكم الله خيرا. مم. طيب. الصوت واطي، والله انا لسه صوتي مش طالع اصلا. معلش اعذروني. طب كده والله حط البتاع على بقي خالص يعني. الصوت واطي. واطي. طب ايه يعني؟ مش عارفة أعمل إيه بصراحة. طيب هحاول اعلي صوتي. طيب انتوا ايه شايفين السكرين دلوقتي؟
هحاول والله بقدر المستطاع ان انا اعلي صوتي شوية، بس اعذروني يعني. طيب هقفل بقى الشات ونكمل. تمام كده، يعني هنقول كده كام حاجة صغنطتين ونكمل ان شاء الله المرة اللي جاية. في عندي بقى موديفاير من الموديفايرز بصراحة المهمة جدا. آم، آه، الموديفاير دوت ممكن يتحط مثلا، خلينا نحط بوكس عادي خالص، او بلاش بوكس عشان تبان حدوده. خلينا نحط تيوب مثلا. تمام، تمام، تمام. الالوان العجيبه دي نحط لون يعني مبهج شويه. تمام كده، وخلينا نعمل تيست ونرجع لورا. خلاص. وبعدين هندور على modifier، نكتب حرف S. أيوة هو ده اللي هو SSD. SSD دوت عبارة عن مجموعة modifiers. هي أشكالها مختلفة شوية، أو يعني ليها نفس الفكرة الأساسية، و يعني حسب احتياجي ليها أنا بختار أنهي واحد فيهم هشتغل بيه. يعني مثلا في عندنا SSD 2 في 2 في 2 و3 في 3 في 3 و4 في 4 في 4 وبوكس و سايكل، أو هيبقى اسطواني يعني. آه، آه، عندي المنظر اللي هو بتاع 2 في 2 في 2 ده يدل على ان لما هستخدمه. لا بلاش 2 في 2، خلينا نشيل ده وخلينا نحط اللي هو 3 في 3 في 3. ايوه كده. المنظر ده بيقول لي ان هو بيحط لي نقط تحكم اقدر منها ان انا اغير شكل ال ال الاوبجكت اللي معايا ده. بمعنى دلوقتي انا هاخد مثلا، خليني اقرب شويه كده، وهاخد اعمل سيلكت على النقطتين دول. النقطه هنا كنترول بوينت، لازم افتح على كنترول بوينت الاول. ممكن من هنا اقدر اسلكت مثلا ال3 نقط اللي تحت بعضهم دول واشد كده. شايفين حصل ايه معلش يا جماعه ثانيه واحده، واضح ان انا في حاجه مش مظبوطه. الصوت واطي. امر بينامي والصوت واطي. الصوت واطي ليه؟ طب ما هو كان كويس وانا يعني احنا مسموع مش مسموع. طب ايه؟ طب اعمل طب كده. طيب طيب طب انا هحاول. مش مسموع. طب هو عمرو بس اللي عنده مش مسموع ولا ايه؟ الناس التانية واطي خالص واضح كده. طب حيرتوني بصراحة. انا النت عندي حاليا. طب يبقى النت حاول تعلي بقى. انا والله يعني كده قفلي بصراحة، مش عارفة اعمل ايه بقى.
انا مش عارفة اعمل ايه. طب انا هحاول اعلي صوتي شوية، حاضر. طيب، آه انا هصغر بقى شوية علشان جزاك الله خيرا يا سام، ربنا يكرمك يا رب. عشان ابقى شايفة الشات ده بدل ما انا شغالة وانتوا بتكتبوا حاجات انا مش شايفاها. طيب خلاص، فهنا انا آه عندي كنترول بوينت هنا، بقدر اتحكم ان انا اشد منها، او طبعا ازق، يعني سواء اشد او ازق، زي بيبقى نقط تحكم في الاوبجكت بتاعي. يعني انا مثلا لو مسكت النقطه دي بس، أنا دلوقتي هسلكت دي بس ودخلتها لجوه، فهيبقى كده انا اللي عندي المنظر بقى بالمنظر ده. خلاص، يعني انا هنا بقى ايه، لو زودت شويه بقى في السيجمنت بتاعت الكيوب عندي، يكون ايه، يكون افضل، على اساس إن الدنيا تبقى انعم شويه وانا بشتغل. اهو أنا كده بزود السيجمنت اهو، وهرجع تاني اقف هنا على الكنترول بوينت تاني عشان اقدر اشوف انا بعمل ايه. يعني انا قدرت اعمل شكل بالمنظر ده. الشكل ده طبعا كان صعب جدا ان هو يتعمل باي طريقه تانية. يعني مثلا اكسترود، انا عملت الشكل دوت، رسمته وعملت له اكسترود هتبقى شكل مستقيم. عملت له مثلا تيبر مثلا، او عملت له ستريتش وضغطته من جوه، هيبقى مضغوط من ناحيتين. انما هنا انا قدرت اتحكم في حته حته من الاوبجكت بتاعي. لو مثلا ممكن امسك النقطه دي مثلا، دي بس، وارفعها لفوق هنا كده اهو، فبقى الشكل بقى بالمنظر ده. وممكن انزل دي شويه مثلا كده، فبقى كده. يعني بقى عندي تحكم زي ما يكون بالظبط ماسكه حته وصال، وعماله بقى اشكل فيها بان انا بشد من ناحيه وبزق من ناحيه. ال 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 الطريقه دي يا جماعه هي من اكثر الطرق استخدام في الموديلنج بالمنظر ده. ان انا يعني طبعا انا ممكن طبعا على فكره استخدم اعداد تانية. يعني انا لو استخدم الاس اس دي بوكس، انا ممكن احط العدد اللي انا عايزاه. تمام. ف ف فكده فكده انا ممكن استخدم العدد اللي انا عايزاه، بس في حالة البوكس. تمام. فانا كده بشد، طبعا بدور بقى، بس بفكر انا عايزه اعمل شكل عامل ازاي. ومثلا لو انا عملت سيلكت الثلاثه دول كده، نزلتهم شويه، وممكن كمان استخدم بقى المقاس بتاعهم كمان، اقربه كده من بعضه كده اهو بالسكيل. تمام. فانا عماله بستخدم حاجات وبصغر، وطبعا كل ده لسه عندي الكنترول في الشكل الاساسي بتاعي اللي هو التيوب. يعني انا دلوقتي صغرت الريديوس بتاعها شويه عشان تبقى بالمنظر ده اهو. ممكن اصغر الريديوس الكلي كمان اهو. خلاص. ف فالموديفاير ده، وانس ان انا اشوفه وطفيته، خلاص رجعت الايه، التيوب تاني زي ما هي بالظبط، وانس ان انا قفلته. تمام. اهو اشتغل، رجع لي تاني الكنترول بوينت بتاعتي اهي. اهم حاجه بس ان انا اكون شايفاها ومتحكمه فيها. طب دلوقتي فرضا في نقطه دلوقتي دخلت جوه وانا مش شايفاها، بعمل ايه علشان اشوفها؟ بروح عامله اس اس 3 كده، لو السكين بتاعها مش باين، لغايه اما ابص عليها من جوه واجيبها تبقى كده واضحه. تمام. دي بالنسبه للموديفاير ده، وده من الاهم الموديفاير اللي فعلا له معانا شغل كتير جدا. وبعدين على فكره بيديني يعني مش بيشد بحده، يعني
بيديني بوز مثلا، بيديني حته كيرفي زي ما انتم شايفين كده اهو. انا عندي سديت النقطه دي فادتني كيرف، ما ادتنيش حاجه ليها يعني فيها حده يعني. تمام. وطبعا كل ما احتاج ان الشكل يبقى انعم، كل ما بزود السيجمنت بتاعتي. بس طبعا بخلي بالي عشان الدنيا ما تتقلش مني في الاخر. ممكن لو انا مش عايزه اعمل كده ممكن في الاخر احط لها مثلا تربو سموث مثلا في الاخر، او فين كده اهو. شايفين الشكل بقى عامل ازاي دلوقتي اما حطيت التربو سموث؟ الشكل بقى يعني very organic يعني آه، يعني شكل طبيعي، يعني حاجة مش، ما تحسوش انها حاجة فيها زوايا حادة يعني. تمام كده. طيب انا لو دلوقتي هحط يعني هطفي ده كده وهقف على التيوب، وبدل ما استخدم ده استخدم اللي هو آه، اللي هو بوكس. خلاص. هنا في البوكس بقى الميزه ان انا بلاقي set number of points، يعني عندي نقط للتحكم ومش شرط تبقى كلها قد بعض. انا ممكن اخلي حسب احتياجي. يعني ممكن انا في مثلا في الشكل ده محتاجه اللي في نقط التحكم فيه تبقى اكتر، تبقى 6 مثلا، و او سوري مش اللي هحتاج في الهايت، خليني مثلا دول 4 والهايت هحتاج له 6، 6 نقط تحكم. فانا دلوقتي بقى عندي ال نقط التحكم اللي انا محتاجه لها. يعني انا بست ماي اون بوينت، يعني مش شرط ان انا اعتمد على رقم ثابت. هو هنا اللي هو البوكس ده انا خليته 4 في 4 6، انا عايزه كده. ممكن بقى ايه ابدا اعمل سelection بقى لنقط معينه مثلا كده. خليني اظبط بس عشان ما اعملش سelection لحاجات انا مش محتاجه لها. اعمل كده اهو. صح طبعا. انا مش فاتحاه وما قلتش كنترول بوينتس. ادي كنترول بوينتس اهي اهي. تمام كلهم كده عندي. هلف كده وهبدأ مثلا اشيل مثلا انا عملت سelection لحاجات انا مش عايزاها. دي طبعا محتاجة انها تبقى فيه دقة في السلكشن وابقى شايفة انا عملت سلكشن في حتة تانية اهي مش محتاجة لها. يبقى انا هعمل الت وهبدأ اشيل دول. يبقى انا كده عاملة سلكشن بس لدول. برضه من الحاجات اللي انا لازم ابقى اخد بالي منها ان السلكشن يبقى بالظبط في النقط اللي انا عايزاها كده اهو. شايفين دخلت بس الجزء ده. ممكن برضو اعمل مثلا على دول كمان اخدهم معايا برضو، اعمل كنترول وابدأ المهم واحدة ورا الثانية واعمل كده اهو. بقى عندي الشكل بالمنظر ده. خلاص. لو انا خلاص كده لو انا عملت اكتيفيت بقى الانترفو سموث تاني بقى عندي الشكل ده. الشكل ده مثلا نقدر عارفين ال الهاند بتاعت البلاي ستيشن بيبقى فيها حفر للصوابع اهو. ده طبعا لو كانت اطول من كده احنا ممكن نعمل الحفر بتاع الصوابع بتاع البلاي ستيشن بالطريقه دي اهي. تمام كده. فهو مش قادره اقول لكم الاف اف دي دوت هو تقريبا الاف اف دي ده فري فورم ديفورميشن تقريبا.
الثلاث حروف دول free for deformation على ما افتكر يعني. خلاص. فمن اهم الموديفايرز اللي عندنا، وفي استخدامات، يعني اي حاجه انت مش عارف يعني، غالبا يعني اي حاجه مش عارف انت ممكن تعملها ازاي، ممكن تعملها بالفري فورم ديفورميشن، لان انت بتديك تحكم كانك حته صلصال بالظبط، عمال تضغط في حته معينه وتشد في حته معينه رائع يعني. ده من الموديفايرز الرائعه فعلا يعني. تمام كده. آه عملت edit بولي. هي هي هقول لكم حاجه، هو طبعا ده سؤال وجيه جدا. الايديت بولي طبعا بتديك تحكم في في البوليجونز اللي انت عايزها. بس هنا التحكم يا جماعه، انا هنا مش بضطر اسلكت بوليجون بعينها، او اعمل سelection ل طب اقول لكم حاجه، اقول لكم مثلا بسيط جدا دلوقتي ده. التجعيده دي في الحته دي، لو انا عملت سelection لصف البوليجونز اللي هنا او الفيرتكس اللي هنا، هيدخل يبقى عامل يبقى حاد، عامل زي له مش كيرفي كده. لازم ادخل اعمل سوفت سelection واظبط تحديده بالظبط علشان يديني التأثير ده. والموضوع يعني زي ما انا قلت قبل كده وقلت كذا مرة، ان انت ممكن توصل لنفس الحاجة اللي انت عايزها بطرق كتير، بس انت بتدور على الطريقة السهلة اللي كمان تديك التأثير الحقيقي بسهولة. يعني ممكن فعلا لو انت عملت سيلكت لشوية بوليجون، وعملت سوفت سيلكشن وظبطت الاماونت بتاعت السوفت سيلكشن بطريقة معينة، يديك التأثير ده. طب ليه؟ طب ما انا عندي بدل اللفة دي كلها، طب ما انا عندي موديفاير ممكن يساعدني بخطوات بسيطة جدا ان انا اعمل اللي انا عايزاه بصورة اسرع وبصورة اسهل. فهي دي الفكرة. في كمية حاجات ممكن توصلك لنفس الحاجة اللي انت عايزها، ملهاش اول ولا اخر. كتير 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 فعلا يعني. يعني ممكن حاجة معينة تبقى عايز تعملها، وتلاقي حد عملها بطريقة وانت عملتها بطريقة، بس المهم مين فيكم عملها بالطريقة الاسهل والاسرع واللي فيها رياليستيك اكتر، فيها احساس طبيعي وحقيقي اكتر. يؤسفني اني اقول لكم ان انا جبت اخري، مش قادره، تعبانه جدا ومش قادره مش قادره اكمل اكتر من كده. ف بدأ حتى كمان يعني احس ان زوري فد، محتاجه اشرب حاجه سخنه بس جدا يعني. آه، معلش، يبقى كويسه يوم الاربعاء يا رب، والله الله يسلمك يا رب. آه، اللي انا عايزاه بقى هيبقى فيه ان شاء الله، ربنا يخليك يا رب. اللي انا عايزاه ان شاء الله يعني. احنا خدنا كام موديفاير النهارده؟ خدنا يعني بتاع 4 ولا 5 كده. عايزاك، مش هقول لكم على حاجه محدده تعملوها، انا عايزاك تبص حواليك. انت قاعد مثلا في living روم او على مكتب او wherever، تبص كده حواليك، مثلا الكرسي اللي انت قاعد عليه، تقعد تتخيل كده، طب انا ممكن ابدا شكله بالطريقه الفلانيه ويمشي معايا، اعمل كذا وبعدين كذا، استخدم الموديفاير الفلاني علشان اعمل الحاجه الفلانيه. ربنا يخليك يا رب. عشان اعمل الحاجه الفلانيه وتوصل ازاي. دي آه دي النقطه. لازم الموديلر بتاع ال 3 دي ماكس يبقى عنده كريتيفيتي، يبقى عنده ابداع. ما ابداش بقى اقول لكم يا جماعه احنا هنعمل الشكل الفلاني يلا كلنا نعمله، لا. انا عايزه كل واحد يبدا يعمل لي الحاجه اللي يحس الحاجات اللي يعرفها تنفع تطلع الشكل ده. فرجاء نشد حيلنا شويه في الابلكيشن، لان
بدأ معدل الناس اللي بتابلاي معانا يقل. نبدأ بقى نشغل الكرياتيفيتي عندنا، ولسه في محاضرات كتيرة في الموديلنج، هي مش كتيرة قوي يعني، هو لسه في تكنيك مهم قوي لسه ما اتكلمناش فيه خالص. يعني في تقريبا محاضرة أو محاضرتين كمان في الموديفايرز لأنها مهمة قوي. وهناخد يمكن مثلا 4 محاضرات بالكتير، يمكن 4 محاضرات، ومحاضرة غالبا هتبقى على ابلكيشن معينة هديها لكم علشان تفصيلية بقى، علشان تبقى زي امتحان كده نهائي في الموديلنج. فيمكن مثلا قدامنا أسبوعين، أو يعني أسبوعين كمان غير المرة اللي جاية، وأعتقد يبقى كده احنا غطينا الموديلنج تقريبا كله يعني. بعد محاضرة الأربع والله يعني اللي يقدر يبقى جزاه الله خيرا وشيء جميل، اللي ما يقدرش يعمل الحاجات كلها آه، بعد يوم الأربع. تمام كده. جزاكم الله خيرا. معلش أنا بدأت أفصل لأن واضح إن أنا سخنة تقريبا، فيعني معلش اعذروني، هبدأ أهيس بقى، فمعلش، فأنا مضطرة أسيبكم وربنا المستعان. أنا مبسوطة جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصوت واصل يا جماعة كويس؟ طيب، سريعا كده ناخد الغياب بسرعة للناس اللي معانا، والناس الجديدة اللي ما سجلتش اسمائها يا ريت تفضلوا يسجلوا اسمائهم عشان احطهم في معانا ونبتدي ناخد لهم غياب. الناس اللي بتسأل بقى اللي هو انجي دينا وهيثم والناس دي، لما حضراتكم بتسجلوا معانا ولما حضراتكم بتذاكروا المحاضرات بتبلغني ان انا ذاكرت المحاضرة رقم كذا، المحاضرة رقم كذا ذاكرتها، فببتدي احطك حضور بشكل مختلف معانا في اللي هو التسجيل بتاع المحاضرات. يعني بقول هو ذاكرها بس ما حضرهاش. يعني في عندي 3 اشكال: شكل اللي حضر المحاضرة، شكل اللي ما حضرش، وشكل اللي ذاكرها وما حضرش. فيعني يا ريت الناس تبلغني وان شاء الله احضره. بالنسبه بقى للسؤال بتاع حضراتكم اللي عنده اللي هو مثلا عايز يتواصل مع الاكاديميه عشان حته الغياب وما الغياب، عندكم ايميلين هم بتوع الاكاديميه، يتواصلوا عليهم معاهم وقولوا لهم المشكله وهم يقولوا لكم. يعني انا موجود اهو في المحاضره، او حضرتك انا موجود في المنتدى بالاسم دهوت في المنتدى، انا مشرف عام في المنتدى. خش كلمني، ابعت لي رساله وانا تحت امرك. ده الاسم بتاعي في المنتدى. تمام. طيب، الاخوة اللي حضروا معايا النهاردة: انجي حجازي موجود. طبعا اللي بيكون موجود بيكتب 1 عشان الناس الجديدة يعني. انجي حجازي موجود؟ مش موجود. محمود، سما مسعد، رضوى، محمد فتحي، انجي فاطمة، ام يو 7، انجي رضا. بتهيألي انجي رضا موجود. تمام. انجينير موجودة. مريم شوقي انا شفتها. تمام. استاذ احمد جلال، انجي عاطف، معتصم، محمد دياب، شيماء هيام بتهيألي شفتها، اي ام جي. تمام. سهام موجودة. محمد رأفت، استاذ منى جمال مش